أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القدر مكية. سورة القدر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. فيها بإذن ربهم من كل أمر. کل نہیں ہے، من کل کاف باریک ہے. سمجھ آ گئی نا بات؟ دوبارہ دیکھو. فیہا بإذن ربهم من كل أمر. فيها بإذن ربهم من كل أمر. یہاں پر دو غنّے ہیں. کتنے ہیں؟ ربہم من، یہ دو غنّے ہیں. آپ نے ایک کیا ہے، دو غنّے کرو. سمجھ آئی نا؟ فیہا بإذن ربہم من کل امر. فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. حتی یہاں تا ہے، مطلع یہاں طا ہے، طا کے ساتھ عین ہے. سمجھ آئی نا؟ دوبارہ دیکھ لو. سلام یہاں سین ہے. سلام ہی حتی مطلع الفجر. سلام